ما كاينش حتى شركة وطنية عموميه قادرة دير لنا ترميم بلا ما نفوت على les appels d'offres. N'importe، زيد. سبحان الله، كيف انت نعطيك 25 مليار سنوات مازال ما démarr يتش، وقال نزيد نطلب ملايير اخرى، والله ما تدي سنتيم. عايز رانا نلعبوا هنا، وسبحان الله رانا في الوقت وين مداخل تاع الدولة نقصت ب 50%. رتب اولوياتك. كاين عندك 23 ولا 25 مليار، عندك priorité des priorités. قال qu'est-ce que je peux lancer comme priorité؟ ابدا ورينا، ابدا les priorités، من بعد سهل. خاصك من بعد نزيدوا. انت قاعد حاكم لي 25 مليار حاطهم à côté سنوات، وقبل ما démarrer قال نزيد ندي دراهم. او عن بالك واش من دراهم هذا تدي؟ خلاص، y a plus de sous، il y aura plus de sous. نحلوا، محلول مجلس الادارة تاعك. هاي c'est bon، روح توكل، خلاص c'est bon، محلول، خلاص خلاص خلاص. انا حليته رسمي، الوزير حل مجلس الاداره. روح توكل، c'est bon، راه محلول، وروح توكل كامل. اليوم je mettrai fin à fonction كامل، ما نلعبش اليوم à partir de كل واحد يروح ديالو. على طريقة أنا décid يت، الوزير حلوا، روحوا لدياركم، طريقة ربما بات الجميع يقلدها من الوزراء في حكومة سلال مؤخرا. لا نعرف إن كانت صادقة فعلا في التسيير وتكون متبوعة بالحساب والعقاب، أم أن المسؤول عندما يشوف الكاميرات يركبوا 60 عفريت، ثم عفى الله عما سلف في الكواليس.